السلام عليكم اعزائي المشاهدين، كنتمنى نلقاكم بالف خير وسلامه ان شاء الله، وكنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال باذن الله. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم عمل يدوي، بعثت لكم شويه على روتين ديال الطبخ وروتين الكوزينه. جيتكم بواحد العمل يدوي كذلك بسيط وزوين في منتهى الروعه في منتهى البساطه، وكنحتاجوه لجميع الاستعمالات، يعني ماشي غير الاستعمال اللي غندير فيه انا، ولكن الاستعمال اللي حبيتو كديروا فيه. عندي طاسه ديال الكونفيتور على هذا الشكل هكذا، طاسه ديال الكونفيتور على هذا الشكل هكذا، اولا طاسه ديال المطيشه اللي كان، اما حك ديال المطيشه او حك ديال المربى. عندنا هادي، عندي عفوا سمحوا لي، عندي دونطيل على هذا الشكل، يعني الدونطيل اللي عندكم والشكل اللي بغيتو واللي حبيتو. مقص، عندي جلد على هذا الشكل هكذا، هذا كنت غلفت به السدادر وبقاو ليا، يعني بقى ليا هاد الطريفات هاد اللي شوت هادو بقاو ليا، يعني قلت علاش ما نستعملهمش ما نضيعهمش. عندي ساديه، هاد السيديه هذه قصيناها شويه، نقصنا منها ما خليناهاش كامله، نقصنا منها باش تجينا على هاد، تجينا الغطاء ديال هاد الحك هذا. عندي هذا غادي نغلف به هاد السيديه ديالي، وهذه غادي نغلف به كذلك من هنا من الداخل، وهذه غادي نغلفوا الطاسه ديالنا من الاسفل، وبالداخل ديال الطاسه غادي نخليوها على هذا الشكل هكذا، في هذا الشكل هكذا، ما نديروا لها حتى حاجه. هادو هما المواد اللي عندي، وعندي هاد العقيقه، وعندي هذه غطيطيه ديال الدواء، غطاء ديال الدواء. هاي غطيطيه كانت عندكم، صبغتها بصباغه الاظافر في هذا اللون الارجونتي. وهذا ندوز معكم ان شاء الله الطريقه. اول حاجه غادي نديرو غادي نغلفوا الطاسه ديالنا بهذا الشكل هكذا. كنجيبوا الطاسه ديالنا وكنغلفوها بهذا الشكل، هانتوما. كنتمنى الصوره تكون واضحه لكم. حنا كنجبدو بهذا الشكل هكذا.
هانتوما شوفوا الطاسه ديالنا كيفاش تغلفات. كنجيو لهنا كنوضعوا السيليكون بهذا الشكل هكذا ونثبتوه. هانتوما بهذا الشكل هكذا. هانتوما شوفوا الطاسه ديالنا كيفاش ولات. كنجيبوا القطعه اللي قلت لكم صغيره كاع كنثبتوها بهذا الشكل هكذا. هانتوما بهذا الشكل هكذا. هاد الخيوط راه كيزولوا. هانتوما كتجي بهذا الشكل هكذا من هنا من الاسفل. كنتركوها دابا جانبا. كنمرروا الغطاء ديالها. الغطاء ديالها بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا. هانتوما نديروا نفس الطريقه اللي درنا لهذه. هانتوما شوفوا كيفاش كتجي. انا لصقتها هي تثبتت. بقات لنا نثبتوا هذا الجانب هذا كذلك. هانتوما الا كانت شي زيادات بحال هكذا كنقصوهم كذلك. كنتمنى الصورة تكون واضحة لكم. هانتوما حنا ثبتنا الغطاء ديال هاد الطويصه ديالنا. شوفوا الغطاء مازال ان شاء الله غادي نقوموا دابا بالتزيين ديالو. المرحله الاخيره ديالو ان شاء الله. شنو هو هذا التزيين؟ ان شاء الله الدونطيل
اول ما غادي نديرو غنخدمو هاد الدونطيل من هنا لهنا. اولا نديرو هاد الدونطيل ديالنا من هنا لهنا، كنقطعوه بهاد الطريقه، كندوزو لهنا ونمشيو غاديين كنصاوبو الدونطيل ديالنا بهذا الشكل. شفتوا الشكل ديالها؟ هادو غير خيوط السيليكون، اللي بغى يغلفها من الداخل يغلفها، اللي بغى يخليها يخليها. انا ما بغيتش نغلفها، يعني كل واحد وذوقو، كل واحد واختيارو. المرحله كذلك ندوزو لهنا، ندوز لهنا هانتوما. شفتوا الشكل ديالها كيفاش كيجي في منتهى الروعه. بقات لنا المرحله الاخيره هي هاد الغطاء ديالها، حتى هو ندوزو ليه هاد الدونطيل. الا بغيتو ما بغيتوش يبقى اختياركم كذلك. كنتمنى الصوره تكون واضحه لكم. شوفوا الغطاء ديالها كيفاش جا في منتهى الروعه. والمرحله الاخيره نغلفوا هاد القطعه هذه كذلك. ثم بعد ما غلفتها شوفوا فين نوضعوها. كنجيبوا هاد الحجيره هذه ديالنا، هذه حجيره كانت عندي في واحد العقيق وحيدتها ما بقاتش، وقلت علاش ما نستعملهاش. تبت لينا مزيان، تبتوها مزيان بهذا الشكل هكذا، تجي في الوسط.
هانتوما كتجي بهذا الشكل ونثبتوها هنايا ونرجع معكم ان شاء الله. هانتوما بعد ما ثبتها وساليتها كتجي على هذا الشكل هكذا. هانتوما شوفوا معايا الطويصه ديالنا كيف كانت في الاول، كانت لا شيء، حولناها لعلبه شيك وعلبه بريستيج، يعني في منتهى الروعه. هانتوما علبه في منتهى الروعه. الا بغيتو تعطيوها ديروا لها شي اضافات ديروهم لها، بغيتو تركوها غير هكذا كتركوها هكذا. علاش غادي نستعمل هاد البواطه؟ انا استعملتها لهاد باش كنشحنوا التليفونات، هاد لي شارجور، هما الشارجورات. انا غادي نستعملها هاد كمنظم لهاد الشارجورات. يمكن لكم ديروها كمنظم اي شيء، يمكن لكم ديروها. انا درتها كمنظم لهاد الشارجورات باش ما نبقاوش نقلبوا عليهم ويتلفوا لينا ولا يمشيو لينا، مابقاوش نقلبوا عليهم. هانتوما شوفوا كيفاش جات، شوفوا الشكل ديالها كيفاش جا روعه. غلفناها من الداخل، يعني اشياء بسيطه واي مبتدئه يمكن لها تعرفها واي مبتدئه يمكن لها تصايبها. يعني علاش هاد الحك كنا غير هنلوحوه ما نستافدوا منه ما حتى شي حاجه. قلت علاش ما نستافدش منه وندير له اعاده تدوير، قلت علاش لا. هانتوما شوفوا الشكل ديالها كيفاش كيجي، شوفوا الغطيطيه ديالها كيفاش كتجي عفوا. هانتوما شوفوا معايا، شوفوا المنظر اللي تعطى لهاد الطاسه هذه، تعطى ليها منظر جميل وغزال ورائع وفي منتهى الروعه. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطويصه ديالي. كنتمنى يعجبكم وينال استحسانكم. ولا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الاهل ومع الاحباب والاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده على الجميع. وتابوناو في لاشين ديالي باش يوصلكم كل جديد. وما تنساوش تدعمونا بارائكم وانتقاداتكم كذلك، وما تنساوناش من لايكاتكم. وكنشكركم دائما على التعليقات ديالكم الزوينه اللي كتفرحني دائما وكتحفزني دائما وكتخليني دائما نبدع ونعطي الجديد. ودابا ما بقى ليا الا نقول لكم انتظروني في فيديو اخر ان شاء الله وفي عمل اخر باذن الله ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.